السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم عليكم وعلى كل شيعة أمير المؤمنين وعلى المسلمين أجمعين، وعلى الجمهورية الإسلامية الإيرانية الحبيبة، وعلى الحبيب الشجاع البطل الولي الفقيه علي خامنئي أبو مجتبى. رمضان كريم عليك وصيام المقبول إن شاء الله. طبعا بالمناسبة مضيق هرمز سدوه الجماعة، مناورات مو طبيعية بالصواريخ وحتى بالأرض أرض. يعني تصوروا حاملة الطائرات قامت وحدة تضرب بالثانية ترادما، اشلع اشلع من المناورات. من المناورات كيف إذا صارت حرب؟ إن شاء الله ما تصير الحرب. وإن شاء الله الجمهورية الإسلامية الإيرانية منتصرة. بس أريد أنوه على شغلة، والله العظيم أنا مدوخني شنو؟ ذولا الأفواه المأجورة، أحمد الوشاح وأحمد البشير وسيف النبيل وسيداو وغيره ورسلي المالكي، شو ماكو؟ يعني ليش ما يفكون حالكم يابا؟ مضيق هرمز ترى انغلق، غلقوه الجمهورية الإسلامية، ليش ما تنوهون عليه، ما تنزلون مقاطع وما تشيدون بالإسلام؟ هسه ما نقول الشيعة، ليش ما تنزلون مقاطع وتشيدون بالمسلمين اللي أرعبت أمريكا وإسرائيل؟ ليش بيكم يعني؟ ليش يعني هالقد الحقد عندكم؟ لا يا كلاب يا ولد الكلاب، لنعل أبوكم، لا أبو شرفكم، لا أبو كل بحث وتشريني. أحمد الوشاح أبو أبوك أصمته جواد، نزل لك فد فيديو خلنا نشوفك، نقول هذا جاي يدافع للمسلمين. بس أنت طبعا بالمناسبة العراقيين، أحمد الوشاح من المثلية، تعرفون شنو المثلية؟ يعني رجل يتزوج برجل، متزوج لواحد كردستان، صدقوني زين، من المثلية انجرف ويا سيداو. زين عني، رمضان كريم.